السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هو السعال الجاف؟ بداية يعرف بأنه السعال الذي لا يكون مصحوبا بالبلغم أو المخاط، وفي الحقيقة تختلف فترة استمرار السعال، ففي بعض الحالات تستمر لأسبوعين أو أقل، كما هو في الحال عند المعاناة من السعال نتيجة الإصابة بنزلات البرد أو الإنفلونزا. وفي حالات أخرى من الممكن أن تستمر نوبات السعال لأطول من ذلك بكثير، وقد يكون السعال مؤشرا لوجود مشكلة صحية حقيقية. وبشكل عام أجمع الباحثون أن السعال الحاد لدى البالغين هو الذي من الممكن أن يستمر لأسبوعين على أقصى تقدير، وأما السعال المزمن فهو الذي يستمر لأكثر من 8 أسابيع. وتختلف هذه المعايير عما هي عليه عند الأطفال تقريبا. أتمنى لكم دوام الصحة والعافية.